سلام الغزالات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ واخيرا ها انا رجعت من عندكم، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. كيفاش دوزتو هاد الايام د رمضان؟ سمحوا لي، نتوما عارفين علاش ما كنتش كننزلكم، حيتاش ما كنتش كاينه هنايا. المهم انا رجعت من عندكم وغادي نرجع ان شاء الله بفيديو جديد ان شاء الله. توحشتكم، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ كيف دوزتو هاد الايام في رمضان؟ كاين شي حرارة؟ كاين شي برودة عندكم؟ ان شاء الله يا ربي تسهل على كل وحدة، يا ربي تحقق الامنيات لكل وحدة. كندعي معكم من قلبي الصراحة، كيف ما كنقول لكم دائما، نتوما هما العائلة ديالي دابا. يعني فرحانة بكم، ودائما كنحاول انني نبارطاجي معكم داكشي اللي هو كيف ما كنستافد منه انا، فاكيد نتوما غادي تستافدوا منه. كنقولها وكنعاودها، اي حاجه كنبارطاجيها الا كنكون انا مجربها. كنهضر انا على الوصفات طبعا. اليوم جيت نجاوب على البنات اللي كانوا دخلوا لي في الانستغرام. واخا هو الفيديو كاين، ولكن البنات بداو كيسقسيوني بزاف على الوصفه اللي انا كنت كنهضر عليها بزاف، هي الوصفه د الحليب. اليوم قلت نعاودها لكم باش كلشي يستافد كيف ما كنستافد منها انا. الوصفة اللي معروفة أبار أنها لتبييض الجسم والأماكن الداكنة، حتى هي معطرة، يعني فيها كتخلي واحد الريحة في الجسم ديالك، فنة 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 فنة. المهم انا غادي نقول لكم، شبروا معايا شي ورقه وستيلو اكيد وزموها باش نقدر نشرح لكم بالتفاصيل. وقبل ما ندوزو الوصفه، كيف ما كنقول لكم دائما حبيبات ديالي، هبطوا دابا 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 دابا. البنات اللي باقي ما تابوناوش معايا يتابوناو معايا ويفعلوا الجرس. واكيد اكيد اذا شفتوا هذا الفيديو عطيوني شجاع من عندكم، كنحماق عليكم انا. يلا كنتمنى تكونوا جبتوا الورقه وستيلو باش تزموا معايا الوصفه اليوم اللي فيها 4 المكونات وهما توب توب توب. اول حاجه يكون عندك، شوف بعدا باش نعرفوا هاد الوصفه كتعطي واحد الكونتيتي كبيره، يعني مثلا الا كنتي انتينا واختك او. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انتينا وماماك او لا، المهم يعني كتعطي تقدر هاد الوصفه، يعني هاد القياس اللي غادي نعطيكم انا دابا تقدروا تعدلوه وتقسموه مع شي واحد، فهمتوني ياك؟ المهم هاد الوصفه كيف ما قلت لكم طوبي، اباق انها كتبيض وكتهنيكم داك المناطق الداكنه، فهي اكيد فيها واحد الريحه روعه كتخلي فيك النسمه مزيونه، النسمه د النقاوه فعلا، والله القسم هي فعلا. وكيف ما كنقول لكم اي حاجه انا كنعدلها الا اي حاجه كنعطيها لكم في القناه ديالي الا وانا مجربها، يعني غادي تجربوها وعينكم مغمضين. يلا ندوزو للوصفه ديالي. أربعة المكونات. كاين نص غوت الحليب، كاين واحد الضوف اللي هي الاصليه، يعني الضوف البيضه ما تكونش لا خضراء، يعني لا د الخيار لا حتى شي حاجه، تكون ضوف البيضه الاصليه. كاين معاهم هذاك الغسول الابيض، هذاك الخنيشه اللي كتباع ب5 دراهم، كتكون عند العطار. الغسل الابيض كتباع ب5 دراهم. هذه هي الثالثه. والرابعه هي قريعه ماورت صغيره، يعني حتى هي كتكون عند العطار، كتكون مكتوب فيها مثلا قلعه مكونه وداكشي. هذيك صغيره كتباع وقيله شي 9 دراهم ولا 8 دراهم. المهم 4 نسيت غود الحليب،
قرع عظم ورد ضوف وخنيشة الغسول الابيض اللي كيتباع ب5 دراهم عند العطار. هذيك الخنيشه كتجي فيها التصويره ديال المراه بالسري، هيدا عندها السلسله كده في هذا النص، زعما النص بيض ونص ماشي بيض. دابا غادي نقول لكم انا الطريقه كيفاش كنخدم بها انا الوصفه. كتغلي كتفيض هذاك النصيط ود الحليب وكتخلي حتى كيفاد، وديك الساعه كتخويه فشي بانيو كتخليه يبرد على خاطرو. كتهز الحكاكه كتحك هذيك الضوف البيضه، كتحكها كامله في شي حكاكه. موراها كتزيد عليها هذيك الخنيشه الغسول الابيض، كتزيد عليهم هذيك قريعه الماورد، كتخلط داكشي مع بعضو وكتعملو مع الحليب، كتخلط كلشي مع بعضو. كتعدلو في باتيدورا وكطحن كلشي مع بعضو. ديك الساعه كتجيب شي قريعه الدجاج واما قريعه نوتيلا المهم الكونفيتور شي حاجه، المهم يكونوا الدجاج يكونوا معقمين اكيد. وديك الساعه كتعدلهم في قريعه الدجاج وكتحشيهم في الثلاجه ولا في النبيره. كتحشيهم كتخليهم بلا غطا 24 ساعه. اكدوا معايا كيبقى الا عدلتيها اليوم حتى لغدا عاد كتفتح عليها وهي كتكون بلا غطا. ملي كتدوز 24 ساعه ديك الساعه كتشوف في ديك الكريم، كتجبر انها رجعت بحال الكريم. يعني كتختار يعني كل شيء واضح. 24 ساعة تقدر تغطي عليها. ودائما واحد الحاجة اللي هي ضرورية، اون فوا تبغي تستعمل هذاك الكريم غير كتخرج القرعة، كتخرج هذيك الكونتيتي وكترجع القرعة. يعني القرعة خصها تبقى في الثلاجة باش هكذا ما كتخسرش. وهاد الوصفة هذه تقدر تعدلها في الكوغ ديالك كامل، يعني ماشي غير تحت البيطان اولا بين الفخيضات اولا. وكتصلح الوجه، كنقول لكم انا كتصلح حتى الوجه، حيت انا واحد المرحله كنت كنعدلها غير في وجهي بزاف. وكتخلي ريحه واو. بعد الريحه ديالها كتحمق، اقسم لكم بالله وانا صايمه وكنهضر معكم الى الريحه ديالها فنه. كتصلح للوجه، كتصلح للعنق، كتصلح لتحت يعني البيطان، الركيبات، اليدين، اي حاجه بغيتيها. وهي كتخلي ريحه واو في اللحم. جربوها وبليز البنات اللي جربها يدخل عندي الانستغرام كيف ما كتعملوا. دوز عندي الانستغرام وكتبوا لي التعاليق ديالكم ودعيو معايا، قولوا لي يا ربي الله يرحم الوالدين ويا ربي سهل عليا. شكرا بزاف البنات. انا كملت لكم الوصفه اليوم. البنات اللي كيتواصلوا معايا في الانستغرام مرحبا بكم عندي. كنحماق عليكم وكنحماق على البنات كاملين اللي انا كنهضر معكم بكم. انا فتحه هاد القناه، والبنات اللي باقي ما اشتركوا معايا يشتركوا معايا ويفعلوا الجرس باش هكذا القناه تزيد تكبر ونقدروا نزيد نستافدوا منها كتر. يلا في هاد اللحظه غنكون وصلت معكم لنهايه الفيديو. كنحماق عليكم حبوباتي. يلا باي باي عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.